السلام عليكم ورحمة الله. كل سنة وانتم طيبين. انا قلت بمناسبة رمضان اجيب لكم فوائد العرقسوس، بما انه المشروب يعني دايما بيبقى على سفرة رمضان. اول حاجة بيساعد على شفاء قرحة المعدة اللي بتصيب العديد من الافراد. كمان بيحتوي على المعادن اللي بتفيد الكبد وبيساعد في ترميمه وحمايته. كمان بيعتبر من مدرات البول، وفي ناس طبعا بتحتاج انها تتناول مدرات البول، كويس ليهم، حيث ان هو بيضبط كميات السوائل اللي في الجسم. كمان ممكن يستعمل كفاتح للشهية، بيعالج السعال، كمان بيعالج الحرقة، وبيسر عملية الهضم عند الإنسان، بينشط الجسم. كمان بيعالج حالة الروماتيزم بسبب احتوائه على العديد من المواد الفعالة. كمان بيرطب الجسم، وخصوصا عند الناس المصابين بمرضى السكري، حيث ان هو خالي من السكر. كمان بيعزز ويدعم المناعة، بيحتوي على الأملاح المختلفة زي الكالسيوم والبوتاسيوم والهرمونات الجنسية. كمان بيساعد في القضاء على الفيروسات المعروفة باسم الهيربس، واللي هي بتبقى في الجسم البشري إلى أن بتضعف المناعة بتاعته بشكل كبير. وده كان فيديو النهاردة، وكل سنة وانتم طيبين، واشوفكم في فيديو آخر. وما تنسونيش في اللايك والشير وسبسكرايب. اشوفكم دايما بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.